يا ابني انت مجنون؟ كل سنة وانت طيبة يا حبيبتي. تعرف ان ده احلى يوم في حياتي؟ حبيبتي ده أول عيد ميلاد يمر بينا، لازم يبقى حاجة مميزة ما يتنسيش. أنا بحبك أوي يا حمزة. وأنا كمان يا حبيبتي. ولسه كمان هتحبيني أكتر لما تعرفي المفاجأة اللي أنا محضرها لك. إلا صحيح بقى أنت عرفت إن أنا بحب المفاجآت، ده إحنا لسه ما اتجوزناش بقالنا شهر. حبيبتي اللي بيحب حد لازم يعرف عنه كل حاجة. ها؟ بيعرف بيحب إيه وبيكره إيه. يعرف كل تفاصيله. وبعدين قلب حمزة ما فيهوش غير ليلى وبس. ربنا يخليك ليا. قولي بقى احنا هنروح فين دلوقتي؟ هنقضي احلى تاني شهر عسل جه في تاريخ الدنيا دي كلها. شهر يا حمزه؟ ده يا دوب يكفي. طب مش كنت تقولي عشان اعمل حسابي واجيب هدوم؟ حبيبتي احنا مش هنلبس اصلا، يعني قصدي احنا مش محتاجين هدوم. يا مجرم. ازاي في الدواسه بسرعه؟ ايه ده؟ ازاي في الدواسه؟ انت شايل المسدس ليه؟ ازاي في الدواسه بقول لك؟ حاضر حاضر. ايه ده؟ اسهى بقى. ايه ده؟ ايه ده؟ اسكى شود اي ويك يو اب؟ ايه ده؟ بلاش ديستروينج يور بيوتيفول امور بقى. كويس بقى ماشي؟ اسهى حبيبي اسهى اسهى بقى اسهى. I have my own ways. عارف ازاي؟ يلا ووك اب لسه؟ محتاج تاني؟ بس يا حبيبي بس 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 It's not gonna happen anyhow. انت فاكر انا مين؟ قول فاكر ولا مش فاكر؟ فين المسلحة بتاعتي؟ معرفش معرفش ايه بس؟ طب try to remember بقى انت؟ ماشي back this way يلا يلا. بقول لك يا حبيبي بص بص هنا مش ده حبيبك؟ مش ده your beautiful wife that you love very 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 much صح كده ولا لا؟ لو حد فيكم قرب لها هتنفوا كلكم. والله؟ If you will not tell me where is my money I'm gonna cut her into 100 pieces. فاهم ولا مش فاهم؟ هقتلك. يلا I'm waiting. طيب هدومة يلا. لا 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 انتوا عملتوا فيها ايه؟ طيب your last chance حبيبي اخر مرة هسالك